السلام عليكم. اولا مبروك عيدكم المغاربه كاملين والامه المسلمه كامله والعربيه الله يجعل ربي ان شاء الله يفرج عليكم هذا الهم وهذا الوباء ونبغيكم دائما تكونوا مزيانين. هذا هو الامل ديالنا من الله سبحانه وتعالى. اليوم دخلت بغيت نهضر غير على واحد الموضوع، الله يجازيكم بخير، ونتمنى ان الكل يسمع ولكن بدون اندفاعيه او تعصب او يعني اخذ الكلام بواحد الحساسيه واحد، لا، عادي جدا. انا غير كنبغي بحكى سؤال اساله وانتم تعلمون والله يعلم وانا اقول ما اريد. هذا الشيء اللي كنشوف انا عندنا المساعدات اللي كتمشي دائما لبرا الدول الافريقيه وما غيرها، دول اوروبا ودول. انا كمغربيه كمواطنه بسيطه كنتمنى من الله سبحانه وتعالى ومن الملك ديالنا يسمع منا ولو يعني مره، انه الله يجازيه بخير، كيدير الخير وحنا ماشي ضد الخير، ولكن هو الاحسن انظر للابناء شعبك هما الاولين. الابناء الشعب راهم ساكن كيدوروا في الزناقي باش عايشين، كيعيشوا بلي زاغريسيون، كيتعرضوا للبنات، كيسرقوا التليفونات، كيضربوا وحده بموس، وحده يقطعوا لها يدها، وحده يشرطوا لها وجهها، وحده راه بزاف المشاكل الدعاره. هادشي ديال حقا لا بروستيتيسيون بور لي فام ديالنا ماروكان المطلقات مساكن اللي عندها الازواج ديالهم ميتين، اللي عندهم هادشي راه حرام. راه ملي كنشوفوا ان اموال كتمشي لغيرنا وحنايا كتقولوا كتدعيوا ان كتجينا مساعدات من الخارج، فين هي هاد المساعدات؟ شكون اللي كيقبطها؟ شنو كديروا بها؟ حنا هادشي اللي بغينا نفهمو. الله يجازيكم بخير، وضحوا لنا شويه المسائل اللي كانت الشعب كيستافد منها، الصحه وديك المسائل كلهم خصصتوهم، خصصوا لنا كل شيء، بقى لنا غير الماء الشرب والاكسجين تخصصوه حتى هو. تخليو الناس بدات يخلصوا يتنفسوا، غير الناس اللي لاباس عليهم، والمسكين يموت باباه جايف ضربوا الجيحه. راه حرام عليكم هاد الشيء. واش ما كتخافوش الله؟ واش ما كتراعيوش؟ واش حنا بغينا نعرفوا سؤال اخر؟ خلينا من هاد الشيء. دابا هاد المرض هذا ديال كورونا، حقا الله سبحانه وتعالى كيعطينا الوباء وكيبتالينا والحمد لله وشاكرين، ولكن انا كنشوف كتهضروا على هاد كورونا ملي كدوزوا لنا في التلفازه دابا اماكن ديال السياحه، ها جيو لتيزنيت، ها جيو السعيديه، ها جيو الزنداره والبلهوه في بعض في بين في بوف قيراط في الشرق ما عرف، جيو لا غرو دو زيكزيل، اجيو البركان، اجيو حنا اون كوني سي زوندغوا. حنا عايشين في المغرب بلادنا الحمد لله، كنمشيو له من طنطا الداخله للصحراء الوجده للشرق الحدود الجزائريه سميتو الجهه الحد ديال كولوم بشار، نمشيو سيدي لطنجه لتطوان المضيق فنيدق الاماكن ديال يعني جميع الاماكن الترفيهيه في المغرب الحمد لله كنعرفوها وراه كنمشيو ليها وراه كندخلوا لكم اقتصاد. حنا كنعاونوا في اقتصاد بلادنا، حنا بغينا نعرفوا فلوسنا فين كتمشي. علاش كتحقرونا هكذا؟ علاش دابا دايرين لينا في التلفازه كديروا لنا الاشهار؟ حبستونا، درتوا لينا دابا الرخصه تخرج بها باش تحرك، وما كايناش الرخصه على باش نمشيو ناخذوها باش نمشيو نخرجوا نعوموا في الاماكن اللي نتوما بغيتوها، اللي كتعيطوا لنا نمشيو ليها. الاماكن السياحيه. شنو هو هذا؟ انا بغيت نعرف شنو هذا التناقض. الا تلزمونا نديروا الكمامه قلنا ما كاين مشكل، نديروها لصالحنا لتجنب المرض والعدوى، باش ما نعديوش وباش ما نمرضوش حنايا وباش ما نقتلوش ارواح الروح اللي الله سبحانه وتعالى حرم قتلها. ولكن نتوما ما كتقتلوش الارواح دابا. واش فراسكم بالله؟ انا نعطي مثالي غير، انا ما نمشيش بعيده، انا مريضه، عندي القلب وعندي كتشدني لازم ما نقدرش. انا جو في vous savez très bien où je vis à Ben Slimane, juste à côté de la forêt. Je suis là pour mon asthme et ma maladie. Même quand vous nous avez demandé de mettre la bavette, راه ناريف بلا ريسبيري بالعكس، وتزيدوا تخلعونا بديك الهضره اللي راه ماتوا هنا 300 وهنا 800 وهنا 1000 وهنا. علاش حرام هذا الشيء حرام. واش ما كتعرفوش بان الامراض النفسيه كتقتل اكثر من الامراض العضويه الاخرى؟ ما كتعرفوش
واش بيدنا مساكن هاد الناس المرضى ديال الامراض المزمنه اللي منهم القلب والضيقه وهذا الشيء والعصب كتقتلوهم؟ راه حرام عليكم. هاد الشيء راه ما خصكوش يكون. الا بغيتو توصلوا لنا واحد الرساله يا حبذا توصلوها بلطف وواحد الكلام لطيف وكلام جميل وما تخلعوناش. راه كلنا عندنا القولون العصبي، راه حنا كناخذوا عايشين غير بالادويه ديال الاعصاب. حرام عليكم. ما كتشدني كريز يوميا ها ولادي بدون كذب على الله سبحانه وتعالى كيشوف فيا، ما كيهمني حتى واحد، الله كيشوفني. كياخذوني يوميا لي زورجونس انا باش نشوف اشنو عندي، شنو هو مو بروبليم. ملي كنمشي عند الاطباء من غير القلب ومن غير سميتو كيقول لك مدام في زازير خير على راسك، راه عندك لهنايا، عندك هنا المشكل، عندك هنا المشكل. شنو هذا المشكل؟ الخلعه. الوباء عطاه لنا الله، مرحبا. إذا كان هذا الوباء جا من عند الله مرحبا به، وإذا كان متقصد مرحبا به، وإذا كان فقط راعيو لينا شوية، راعيو للشعب، راعيو. راه بزاف المسائل كاينه. وهذا الشيء اللي هضرت عليه على الشباب مسكين اللي كيدور، اللي كيمشيو كيبيعوا شويه كيحطوا، علاش كيجريو عليهم؟ خليوهم يتنعشوا شويه باش نقصوا شويه من لي زاغريسيون ومن الجرائم ومن المخدرات، التعاطي داكشي اللي كيجيبوا يبيعوا. انا كنشوف دابا ياك الحجر كتقولوا الحجر، وانا كنشوف ناس باقا كتبيع سيدي المخدرات وهذا الشيء لابناء الشعب. فينا هما هادو؟ ما كاينش شي حجر عليهم؟ ولا كاين حجر غير على الدراوش اللي مساكن ما كيقدوش؟ ويكفينا راه كاين. عطا الله ما يتقال. احنا دابا مع هاد المأساة اللي وقعت الفيروس، يا سيدي حنا معاها، وحنا ما باغيين المساعدات لجميع الشعوب المسلمه والعرب وهذا الشيء، ولكن عاونوهم وعاونوا حتى حنا. ماشي انا كنشوفكم عطيتو للوليدات مساكن 16000 ريال صحاب الراميد، وعطيتو 24 العائله فيها 3 ولا 4 ولا مع 5. واش راكم كتزولوهم ليهم دابا بالخطيه ديال 300 درهم 1200 درهم اللي ما دارش الكمامه؟ على هادشي ماشي حرام عليكم؟ راه هذاك اللي عطيتو خطيه ديال 300 درهم ديال باش يدير الكمامه وراه كيخرج يشفر باش كيمشي باش ياكل في الليل. اقسم بالله الا دخلت البيوت ديال الناس بلا ما نبدا ندير الا يشفوك فين ساكنين وفين ناعسين. هادشي راه حرام. راني نقول حرام. راعيو شويه. الزجر كاين ولكن ماشي بهاد الطريقه. هاد المواطن هذا اللي يعطيك 1200 درهم يعطيها لك على قبل البافيت ما دايرهاش، واش ماشي حرام؟ داك النهار عاد كنتو تدبروا تتجمعوا في لاكيس باش تعطيوهم 1200 درهم وتعطيوهم 80,000 فرانك وتعطيوهم ودروك راكم تدوروا تحبسوهم على قبل 24,000 ريال. واش تا هاد الشيء؟ واش تا فين حنايا؟ فين حنايا؟ في دولة الحق ولا في دولة القتل والزجر والعقد وما نعرفش؟ جو نسي با كيس كي arrive dans ce pays, dans ce bled. Vraiment on en a marre. Arrêtez, on vous dit arrêtez. On sait très bien que Covid-19 ça existe mais pas de cette manière. Ne poussez pas les gens à faire des choses qui sont dangereux, vraiment dangereux que le Covid-19. Je vous le dis bien. Il y a des gens qui se suicident actuellement parce qu'ils n'arrivent pas à respirer. À force de rester tout le temps à la maison et condamnés à faire une bavette. Maintenant, je vois, expliquez bien les choses. Dites au moins aux gens qui sont malades, sortez, mettez vos bavettes, mais quand vous êtes avec des gens, avec une foule, remettez la bavette, mais une fois tout seul, enlevez-la et laissez les gens respirer, parce qu'on respire surtout avec le nez. Hein? Mais c'est grave ce que vous êtes en train de faire là. Et donnez un peu d'importance au problème dont je vous ai parlé. On en a marre. كل شيء خصصتوه. قلت لكم راه بقى غير الهواء والاكسجين تخصصوه لينا. نسيت. والمقبره حتى هي تخصصوها. اللي ديروا داكشي اللي عنده اللي لاباس عليه يتقبر، واللي ما عندوش يمشيو ياكلوه الكلاب يبقى جيفه. هادشي اللي باقي. والاكسجين تا هو تخصصوه لينا. غتقولوا لينا خلصوا او ما تنفسوش الهواء. داكشي اللي درتو دابا راه هذه هي. راه نتوما خصصتوا الاكسجين دابا.
لا بافيت، وإلا ما درتش لا بافيت نخرج نخلص لكم 1200 درهم، راه حرام عليكم. Nous sommes malades. Il y a des malades, vraiment. Eh. Mais si vous voulez transmettre un message, faites-le en douce, tout doux, d'une manière un peu, je ne sais pas, تلفتوني كاع واش تنقول في هاد الهضره هادي، وانتوما راكم عارفين واش تا كديروا. ما arrêtez, je vous dis bien arrêtez. الله يرحم لكم الوالدين. On en a marre. Aidez-vous, aidez notre patrie. Le Maroc a besoin de jeunes gens braves. Non pas besoin des agresseurs, je ne sais pas moi. À une autre fois. Et je passe le bonjour à toute la patrie marocaine. Et je vous souhaite une bonne continuation ان شاء الله. ربي يفرج علينا ويشوف من حالنا ويشوف من حال هذا الشعب المسكين ويبعد علينا هذا البلا اللي جاينا من الجوانب ديالنا ومن الاطراف ديالنا كثار ما جاينا من عند الله سبحانه وتعالى. بون allez je vous laisse.